انت كي تدخل المرة الاولى كان راني دخلت هنايا نحط نكري compte، نروح هنا outils. لا لا، ال compte مكري، ما نجمش. compte مكري، معليش، انا دوك ما عنديش مكري هنايا، خاطرش لازم نكري وما نوريك كيف تموديفي. Outils ومن بعد ندير créer compte utilisateur، نسميه مثلا compte A، ندير له mot de passe مثلا 4 0 وندير créer. صح، راني كرييت compte، راني خرجت. انت راه عندك compte، معناتها كليكي على utilisateur، double clic، تجي هنايا تصيب هذا compte وتصيب مثلا 4 0. لا لا، تدخل بهذا، انا دخلت بهذا، هذا راه عنده كلش. صح، انا باين نقلع له هذا compte، باين نقلع له صوالح، اش ندير؟ نعاود ندخل بال compte administrateur، معناها نعاود utilisateur، double clic، نجي هنايا ندير administrateur، ندير ال mot de passe تاع administrateur، ندخل ومن بعد نعاود نرجع ل outils ومن بعد نرجع عند changer les privilèges d'un compte، ومن بعد هنايا عندي هنايا نخير ال compte تاعي، مثلا نخير هذا compte، ومن بعد نحدد مثلا قال يدخل في ال vente برك، يدخل في l'achat برك، يدخل par exemple في produit برك، وما ندير appliquer. كي ندير appliquer، صح، دوك في الموني الاول كاع، الموني هذا الاصلي اللي هنايا، هذا الشيء يقدر يدخل، بصح ممكن يدخل في achat ومن بعد من achat يقدر يروح لحاجة اخرى. على ديك انا نروح لل vente، نقولوا في ال vente ما يقدرش، مثلا ناكتيفي نديزاكتيفي واحد من هادو les boutons، ندير appliquer. نروح مثلا هنايا نفس الشيء، نروح ل achat، ناكتيفي ونديزاكتيفي وندير appliquer، بنقلع له كاع les options اللي راهم جايين في هادو les comptes. صح، نقدر نروح في produit، نقولوا في produit فان ما يقدرش مثلا كاع، ما يقدرش يغير ال quantité، ما يقدرش يغير prix de vente، ندير quantité وين؟ دوك نقول لك، انا قلعت له مثلا، شوف، نكليكي ونديكليكي ونكليكي على appliquer هنايا. كيف؟ كي درت appliquer، شغل كي درت appliquer كليكيت وديكليكيت، اش هذاك؟ شغل ابليكيت باللي هادو les options كاع ماهمش مكوشين، كاع ما عندوش ال droit يديرهم. صح. وما ندير fermer. كي ندير fermer، كي نعاود ندخل بال compte تاعو، شوف، double clic، ندير هنايا compte، كليكي على مثلا، ندير ال mot de passe تاع هذا ال compte وندخل هنا، تروماركي بلي طالو ثلاث صوالح برك اللي عطيتهم له انا، produit و vente و achat. كي ندخل مثلا في produit، شوف، كيما هذا prix unitaire désactivé، colis sont désactivés، quantité en stock ما يقدرش يغيرها، prix de vente ما يقدرش يبدلو، surtout هنايا quantité en stock، خاطرش ممكن يغير ال quantité en stock، مثلا هي 20، يروح هنايا يدير 18 ويروح يضرب زوج حبات. فاهم؟ هنايا ما عندوش droit، معناها ال quantité en stock تتغير بال vente برك، وكي يدخل في ال vente هنا فان ما عندوش droit باش يشوف statistiques، باش يشوف حسابك مثلا الفايدة تاعك، ما عندوش droit باش afficher ال prix unitaire تاع كل produit، ال bénéfice تاعك في هذاك ال bon، شغل ما شغل كاين des options اللي قلعتهم له هذا ما هذه. مفهوم، ربي يحفظك. راني سجلت لك المحادثة تاعك.